عزيزي المشاهد، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بقناة بيس ميكرز لنستمر بنشر الأخبار وكل جديد. شكرا. لا ما يصنعوهاش. شوف poteau مكسرين الاخر، اللمبه، ما الضوء، انقطاع الضوء، الحنش يخرج من كل بلاصه، من كل بلاصه. تحت هذا التراب وراه كاين الحنش. على ما تجوش ترفدوا ذا التراب، على ما تسقمونا شطر. تعرفوا غير تحلوا فمكم تهدروا صح، تعرفوش تسقموا ذا الطريق، تعرفوا غير ها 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 ها، ما تعرفوش قاع تسقموهاش. على ما تردوش ذا التراب، هي على ما توفروناش. الذري تحرموه، الذري صغير صغير تحرموه، على تحرموا اللعب ما كاين كاع. ما وفرتونا حتى حاجه، ونقولها لكم ونعاودها، ما وفرتونا حتى حاجه، ما وفرتونا حتى حاجه. تبوني قلنا انا نقوم بهم، انا نصنع لهم، وانا ندير لهم، وانا نبني لهم، وانا نقوم بالقلالي. علاه انا ها هذه هذه على ما تقومش بها، يا على ما تقومش بها، قول على ما تقومش بها. تعرف غير تهدر انا المجلس وتتتتتت، على ما تجيش تقوم لي انا بهذه، على ما ترفدليش. اعطيني حقي، اعطيني حقي نلعب، اعطيني حقي. اصنع لنا الطريق بنلعب، نلعب في راحتي بال vélo، ب trottinette، ب les patins، باي حاجه. اصنع لي، خليني نلعب. على كدير لي هاك الذري ثاني حرمه حرمه حرمه. جرب الواحد هكا يطيح هكا على فمه يواسي. رفد كاع هذا، نقينا واسينا، صلح، وفر لنا وسائل. على ما توفر.